الحمد لله الذي أنزل في ليلة القدر قرآنا عظيما. الحمد لله الذي يعتق من عباده في رمضان خلقا عظيما. الحمد لله الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما إلها عظيما. الحمد لله الملك الحليم الذي كان بعباده غفورا رحيما. الحمد لله منه الرحمة والإنعام والإحسان قديما. الحمد لله الذي لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء وكان بكل شيء عليما. الحمد لله الذي أعد للمؤمنين به جنات وأجرا كريما وجعل فيها أنهارا من عسل مصفى ويشربون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيما وزوجهم بحور عين يطوف عليهم ولدان مخلدون تشريفا لهم وتكريما ويرزقون لذة النظر إلى وجه ربنا الكريم جزاء من ربك عطاء عظيما. الحمد لله الذي أعد للكافرين به جهنم وعذابا أليما لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا وسقوا فيها ماء حميما لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها وكان ذلك شرا عظيما. لهم فيها من الحيات والآفات ما الله به عليما جزاء وفاقا وكان قضاء ربنا عدلا حكيما. سبحان الله الذي أشرقت لنور وجهه الظلمات. سبحان الذي يعلم ما كان وما سيكون وما قد فات. سبحان قاضي الحاجات. سبحان مفرج الكربات. سبحان منزل الرحمات. سبحان مجيب الدعوات. سبحان الذي لا تختلف عليه الألسن واللغات. سبحان من بكت لخشيته العبرات. سبحان من سالت لقرآنه الدمعات. سبحان الغني الذي لا تضره معصية ولا تنفعه طاعات. سبحان الجبار الذي قصم الفجار وأذل الطغاة. سبحان القدوس الذي تنزه عن الخطأ والنقص والزلات. سبحان المتعالي بعرشه عن جميع الكائنات. سبحان العزيز الذي جلت له الأسماء وكملت له الصفات. سبحان الرحمن الرحيم الذي وسعت رحمته كل الجهات. سبحان الملك الذي ملك الملوك وساد الولاة. سبحان الجواد الكريم الذي أجزل العطايا والهبات. سبحان الله عدد الجبال والرمال والبحار والمحيطات. سبحان الله عدد خلقه من الإنسان والطير والنبات. سبحان الله عدد ما ذكره الذاكرون والذاكرات. سبحان الله عدد السنين والشهور والأيام والساعات. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا
وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم بلغنا بفضلك ليلة القدر يا كريم اللهم بلغنا بفضلك ليلة القدر يا كريم اللهم بلغنا ليلة القدر بفضلك يا كريم اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار اللهم إنا نسألك الجنة وما يقربنا إليها من قول أو عمل اللهم إنا نسألك الجنة وما يقربنا إليها من قول أو عمل اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وأنفسا مطمئنة اللهم طهر أعيننا من الخيانة وألسنتنا من الكذب وقلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وأموالنا من الربا اللهم إنا نعوذ بك من قلب لا يخشع وعين لا تدمع وأذن لا تسمع ونفس لا تشبع ودعوة لا يستجاب لها اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء ومرافقة الأنبياء والنصر على الأعداء اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونسألك نعيما لا ينفد وقرة عين لا تنقطع ونسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم في غير سراء مضرة ولا فتنة مضلة يا رب العالمين اللهم اجعلنا ممن قبلت صيامه وقيامه وغفرت له زلاته وآثامه وأمنته الروع يوم القيامة وجعلت كتابه أمامه برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين وهب المسيئين منا للمحسنين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا سامع الصوت
ويا سابق الفوت ويا كافي العظام لحما بعد الموت لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا دينا إلا قضيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته ولا شابا إلا أصلحته ولا غائبا إلا رددته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. وارحمنا اللهم برحمتك إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم كن معنا إذا وارانا الأهل والأحباب وانقطعت بنا يا مولانا الأسباب وصار مثوانا تحت الأرض بين الجود والتراب. اللهم ثبتنا إذا نفخ في الصور وبعثر ما في القبور. إليك يا ربنا يومئذ النشور. اللهم كن معنا يوم القيامة يوم الحسرة والندامة يوم يرى كل إنسان منا عمله أمامه ونادى مناد في السماء لمن الملك اليوم لله الواحد القهار. اللهم اجعلنا ممن ينادى في الآخرة كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية ولا تجعلنا ممن ينادى فيها اخسأوا فيها ولا تكلمون. يا رب العالمين إلهنا كلنا له ذنوب وأنت غفار الذنوب وعلام الغيوب ومقلب القلوب. اللهم هذا يوم من أيامك وأنت تنزل في سمائك نزولا يليق بك فتقول هل من سائل فأعطيه هل من تائب فأتوب عليه هل من مستغفر فأستغفر له. اللهم إنا اجتمعنا في مسجدنا هذا في يومنا هذا في ليلتنا هذه ومنا الصغير ومنا الكبير ومنا الغني ومنا الأمير اجتمعنا نرجوك رجاء واحدا وندعو إلها واحدا. إلهنا إنك ترى مكاننا وتسمع دعاءنا لا يخفى عليك شيء من أمرنا. إلهنا عيوننا لك باكية وقلوبنا لك خاشعة وجوارحنا لك ساجدة. اللهم لا تعذب عينا بكت من خشيتك. اللهم لا تعذب عينا بكت من خشيتك. اللهم إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم اكتبنا في الفردوس الأعلى يا رب العالمين. إلهنا إن لم تكن معنا فمن للمقصرين أمثالنا. إلهنا ذنوبنا إليك صاعدة ورحمتك بنا نازلة وأنت قلت وقولك الحق قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله
اللهم إنا عبادك الذين أسرفنا على أنفسنا، اللهم اكتب لنا رحمة من عندك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعاهدك على التوبة وعلى الرجوع إليك يا رب العالمين. اللهم إن لنا إخوانا سابقين صاموا معنا رمضان وصلوا صلاتنا واليوم هم من أهل القبور. اللهم إنهم سكان دار لا يتداورون، اللهم إنهم سكان قبور لا يتكلمون. اللهم من كان منهم منعما فزده نعيما، ومن كان منهم معذبا فخفف عنه عذابه، وأنزل عليه من رحماتك يا رب العالمين. اللهم هون علينا سكرات الموت، اللهم هون علينا سكرات الموت. اللهم اجعل سكرات الموت خفيفة علينا. اللهم اختم لنا بلا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وثبتنا بالقول الثابت يا رب العالمين. اللهم وسع قبورنا إذا ضاقت علينا القبور، واشرح صدورنا إذا انقبضت منا الصدور يا رب العالمين. يا رب الأرباب، يا ملك الملوك، يا رحمن السماوات والأرض ورحيمهما، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رمضان يأذن بالرحيل وزادنا فيه قليل. اللهم إنك رب رمضان ورب الشهور كلها. اللهم لا تجعلنا من عباد رمضان، واجعلنا من عبادك في كل الأوقات والسنين يا رب العالمين. اللهم اختم لنا شهرنا برضوانك، والفوز بجنانك، والعتق من نيرانك يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا أعظم من ملك، وأرأف من حكم، وأجل من أعطى، وأكرم من سئل، وأجود من تكرم. تكرم علينا بالمغفرة وبالرحمة يا أرحم الراحمين. اللهم هذا دعاؤنا، وهذه صلاتنا، وهذه أيدينا، وهذا بكاؤنا، وهذه قلوبنا، وهذه دماؤنا، وأنت أعلم بأحوالنا منا. إلهنا كلنا ضال إلا من هديته، كلنا شقي إلا من أسعدته يا رب العالمين. اللهم أظلنا تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظلك، ولا باق إلا وجهك. واسقنا من حوض نبينا محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة، وهذا الجهد عليك التكلان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.